أيها المسلمون، إن حرارة الصيف الملتهبة ولفحات السموم المحرقة، عباد الله، إن شدة الحر من نفس جهنم وفيحها. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. متفق عليه. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن شدة الحر من فيح جهنم، فإذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة. أخرجه البخاري. فاتقوا النار عباد الله ولو بشق تمرة، فوالله ما لأحد بنار الدنيا من طاقة، فكيف بنار جهنم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ناركم هذه التي يوقد ابن آدم جزء من 70 جزءا من حر جهنم. قالوا: والله إن كانت لكافية يا رسول الله. قال: فإنها فضلت عليها ب69 جزءا كلها مثل حرها. أخرجه مسلم.